عندك المشكل مع سلمى اللي هي اصلا ما درتلكش شي حاجه، هي مخاسمه صغيرة، خنزرات فيا، شافت فيا، قالت لي داكشي ديال الدراري الصغار. تصدقتي انك خارجه البنت على حياتها كاملة. هذيك ماشي ضربه، راه 56 غرزه ولا هي ما عقلتش، المهم شحال كدا و50 غرزه. انت راكي مجرمه، اليوم درتي بحال هادي غدا تقدري تقتلي. انت قادرة تقتلي، انت قادرة تغدري، انت قادرة ديري بزاف ديال الحوايج، انت خطر على المجتمع. انت دابا ما بقيتيش مع سليمة بوحدها، انت دابا راه وليتي معنا حنايا كاملين. حنا ما نهضروش على سليمة اللي خصها غير شوية د الفلوس باش دير محامي. دابا غيكونوا عندك سليمة اختي بزاف ديال المحاميين، بزاف، كلنا واقفين معاك وكلنا غنديروا لك محاميين. وكاين بزاف ديال المحاميين مناضلين وولاد الناس كنعرفوهم خوتنا. انا شخصيا غنهضر مع بزاف منهم، وكوني على يقين انك ما غتكونيش بوحدك، وكوني على يقين ان وجهك غادي يبرى وغادي تبقاي ديما ختنا وعزيزه علينا، وهذيك الحماره غادي تخلص بزاف.